على جميع الأخوة الركاب رفض حزمتهم ولا يقع يوم جن. واللي معه حزام كيف؟ يخليه معه لما يوصل. مو حزام جلد. إذا احتجتم أي مساعدة تغطى الزر اللي جنب الباب، إنه مقلوع خلاص انتظر ما أجي لك أنا. يلا استر يا الله. احنا في طائرة أو في نقيل سمارة بدرج. حاسب الله. خليه معاه ينفع بعدين. يا كابتن هذا رمى الدنيا. لا انشتي خرج راسه من الطاقة، احنا في بيجو معه. انشي وطي الزجاج. انشي وطي الزجاج يا ابني، احنا في طائرة. رجع الهدوء. يلا. يا سوق صوتك لو سمحت، صوتك هكذا اغنية ولا شيء. صوتك ولا نظرك، اقول لك اهدى يشغلني بلا تذكرة حق انزلك انا. اغنية ولا ما خلك تمشي رجل لا. ركب اخر زمان، الرجال الهدوء ولبس الصنادل. اطلعكم الصندوق ولا اطلعكم الصندوق. خلاص.